سلام زينة، درت صلصة تاع طماطم تجي بزاف بنينة. هذه الصلصة خصيصا البيتزا، les pâtes، لازانيا، تجي ما شاء الله. انا عندي هنا 3 كيلو طوماطيش، عندي رطل زرودية ورطل فلفل، عندي راس توم صغير، الزعتر وزعيترة. قطعت البصلة هنا البنات، البصلة ولا عندكم صغيرة ديروا ثلاثة صغار. وقطعت الخضره، درت الطوماطيش. هذه البنات ما فيهاش زريعه، ولا عندكم زريعه نحوها، هذه طوماطيش تجي حلوه. قطعت الزروديه تاعي، قطعتها شوية صغيرة البنات. كملت كامل الخضره، ومن بعد وجدت مغرفه ملح، عندي الزعتر مغرفه والزعيتره، وعندي راس توم صغير. مرقت بريتله ونص ماء وحطيتها فوق النار على نار قليله البنات حتى طابت الزروديه هذيك. ميكسيتها وضفت لها نص مغرفه تاع طماطم مصبره مع زيت زيتون، تجي بزاف بنينه دي الصلصه. وبصحتكم، وفي الفيديو القادم.